طلاب تالتة ثانوي إحصاء، أهلا بيكم. إن شاء الله كده هنبدأ الدرس الثالث في الوحدة الرابعة اللي هي دالة كثافة الاحتمال، المتغير العشوائي أو العشوائي المتغير. الفرق بين دالة المتغير العشوائي المتصل والمتقطع اللي خدناه في أول حصة. المتقطع يعني بيديني كده زي عدد المكالمات أقدر أحصرها، لكن المتصل ما بقدرش أحصرها. زي أمثلة كده، إذا كان س متغير عشوائي متصل فإن الدالة الحقيقية التي مداها، وخلي بالك من كلمة مداها، عدد غير سالب، تسمى دالة كثافة احتمال إذا تحقق عندي شرطين اتنين. الشرط الأول إن منحنى الدالة ده كله يقع أعلى أو فوق محور السينات، أي إن الدالة س دي مداها بيبقى موجب أو يساوي صفر، يعني غير سالب، وبالتالي لجميع قيم س التي تنتمي لمجال الدالة. مساحة المنطقة أسفل منحنى الدالة وفوق محور السينات تساوي واحد صحيح، يعني الدالة بتاعتي كلها المساحة لازم تديني واحد صحيح. طيب ايه الأمثلة بتاعت دالة المتغير العشوائي المتصل؟ زي مثلا أقول لك طول شخص بينمو في فترة معينة، فالاتصال هنا موجود لأن ما أقدرش أعرف نما مثلا في اليوم الأول مثلا 2 سم، فما طلعش ال 2 سم مرة واحدة، لكن ده بيبقى إيه؟ متصل، وبنسميها كده متغير عشوائي متصل. إذا كان س ده متغير عشوائي متصل يديك المدى بتاع س، ده مدى س من أ ل ب، فإن د س المدى بتاع الصاد أكبر أو يساوي صفر لكل قيم س محصورة ما بين أ و ب. الاحتمال بتاع الدالة دي محصورة من واحد أو من أ إلى ب لازم قيمتها بتساوي واحد، وهذا الاحتمال على صورة مساحة شبه منحرف أو مساحة مثلث، وهنشوف الكلام ده كله. لو قال لي اثبت ان الداله دي داله احتمال، لازم يبقى اللام بتاعتي من أ إلى ب، من اول نقطه لاخر نقطه اللي هو يعتبر قيم س محصوره ما بينها، لازم الاحتمال بتاعها يديني واحد، وفي الحاله دي قانونها نص د أ زائد د ب في ب ناقص أ بتساوي واحد. والقانون ده اللي بستخدمه عشان يجيب الاحتمال بتاع ما بين قيمتين، سواء الألف والب اتغيروا، أي قيمتين داخل شبه المنحرف اللي هناخده. يعني لو بصيت كده من أمثلة المتغير العشوائي المتصل، طول أحد المرشحين لفريق كرة السلة ده يعتبر متغير متصل. العمر الافتراضي لأحد أنواع الهواتف المحمولة يعتبر متصل، لأن العمر الافتراضي مثلا 3 سنين. 3 سنين دي متصلة، ما أقدرش أقول إيه يوم بعد كده فصل يوم تاني، مش هينفع، فده تعتبر دالة متصلة. الوقت الذي يستغرقه شخص ما، إبراهيم دوت في انتظار صديقه، استناه أو انتظره في ساعة، الساعة دي تعتبر متصلة. أو مثلا الوقت الذي استغرقه معلم في شرح أحد دروس الإحصاء، خدنا ساعة ساعتين، الساعة أو الساعتين دي متصلة. غير مثلا لما أقول لك إيه عدد المكالمات اللي استقبلها أحد الأشخاص على تليفون، استقبل في اليوم الأول 10 مكالمات، اليوم الثاني 12 مكالمة، دي متقطعة، فبقول عليه متغير عشوائي متقطع اللي خدناه في أول درس، لكن ده بنسميه متغير عشوائي متصل، عشان كده بنسميها دالة كثافة. طيب هي الدالة بتاعت الكثافة اللي احنا هندرسها هي إما دالة خطية أو دالة ثابتة، تمثل بقطعة مستقيمة سواء زي ما قلنا كده شبه منحرف، ويعتبر المساحة بتاعتك هنا من أ إلى ب اللي هو مدى السين، تعتبر قيمتها بكام؟ بواحد. وعشان كده مساحة شبه منحرف هي عبارة عن نص مجموع القاعدتين المتوازيتين في الارتفاع، اللي هو القانون اللي احنا بنشتغل بيه، نص د الألف زائد د ب في ب ناقص أ. ملحوظتين تخلي بالك منهم: واحد، ان مساحه شبه منحرف زي ما قلنا نص مجموع قاعدتين المتوازيتين في الارتفاع. داله الكثافه هي داله ثابته او داله خطيه اللي احنا هندرسها. لام س اكبر او تساوي أ اقل او تساوي ب هتساوي مساحه المنطقه المحدده اللي هي نص حاصل ضرب د أ في د ب في ب ناقص أ اللي هو طرح قيمتين السين. الملحوظة اللي بعد كده إن لام س أ هي لام س ب، أي قيمة عند الألف فقط أو الب فقط ما تدينيش مساحة، فبالتالي قيمتها بتساوي صفر. لو جال لي لام س أكبر أو يساوي أ أقل أو يساوي ب، هي حط اللي يساوي عند الب أو ما حطش اللي يساوي عند الألف، كلهم هيديك نفس الناتج. يعني حطت اللي يساوي أو مش حطت اللي يساوي تحت علامة الأصغر والأكبر هي نفس الناتج. تعالى كده نبدأ بأمثلة ونشوف. بيقول إذا كان س متغير عشوائي متصل، هنا متصل اللي هي دالة كثافة الاحتمال، وده س عطاني الدالة تمن س حيث س أكبر من صفر وأقل من 4، صفر فيما عدا ذلك، يعني المساحة المحصورة بين صفر و4 هي دي اللي بتدي واحد، الباقي بيدي صفر.
بيقول اثبت ان دي دالة كثافة احتمال اللي هي من 0 ل 4 المفروض تساوي 1. القانون بتاعنا لام س أكبر أو تساوي 0 أقل أو تساوي 4 هتساوي القانون اللي اشتغلنا بيه. نكتب كده القانون لام س أكبر أو تساوي أ أقل أو تساوي ب. القانون بيقول نص في د الألف اللي هي الدالة قيمة السين عند أ زائد د ب في ب ناقص أ. وده القانون بتاعنا. تعال نعوض هنا. يبقى النص ده ثابت بتاعنا د صفر، يعني هات لي د صفر زائد د 4 أقفل القوس في 4 ناقص صفر في 4 ناقص صفر. تعال نعوض. نص ده هينزل الثابت بتاعنا د صفر، يعني حط مكان السين بصفر. عوض عن السين بصفر. تمن في صفر يدي لك صفر زائد د 4 حط مكان السين 4. 4 في تمن يعني 4 على 8 مضروبة في 4 ناقص صفر تدينا 4. اختصر كده يبقى دي نص في صفر زائد 4 على 8 تديك 4 على 8 في 4. اختصر الكلام ده هتدي لك 1. إذا دي دالة كثافة احتمال. المطلوب الثاني بيقول لي لام س أكبر أقل أو تساوي 3. طبعا أنا دالة كثافة الاحتمال لازم تكون محصورة بين عددين. تعالى كده نعمل على خط الأعداد. هي الدالة الكثافة عندي بادئة من الصفر إلى 4. هو عايز لام س أقل أو تساوي 3، فالتلاتة هنا. عايز لام س أقل أو تساوي 3، يعني عايز المنطقة دي. المنطقة دي محصورة ما بين كام؟ 0 و3. يبقى هنروح عاملين لام س أقل أو تساوي 3 وأروح حاطط هنا أكبر أو تساوي أصغر قيمة عندك اللي هي مين؟ الصفر. يعني هي لام س أكبر أو تساوي 0 أقل أو تساوي 3 هتساوي. ونعمل القانون نص وافتح قوس. هنجيب د صفر في الأول د صفر زائد د 3 نقفل القوس في 3 ناقص صفر 3 ناقص صفر. نختصر بالآلة نص د صفر نعوض عن السين بصفر. صفر في تمن تدي لك صفر زائد د 3 عوض عن السين ب3. 3 في تمن يعني 3 على 8 نفتح قوس 3 ناقص صفر اللي هي 3. هنختصر نص في صفر زائد 3 على 8 3 على 8 في 3. اختصر كده 1 في 3 في 3 تديني 9، 2 في 8 ب 16. يبقى قيمة دي هتساوي 9 على 16. طب عايز لام س أكبر يساوي 1 أقل من 4. نكتب كده لام س أكبر أو تساوي 1 أقل أو تساوي 4 هتساوي نص بفتح قوس أجيب د 1 زائد د 4 نقفل القوس في 4 ناقص 1 هتساوي. يبقى عايز لام محصورة ما بين الواحد والأربعة د 1 زائد د 4 مضروبة في نص في 4 ناقص 1. نص هينزل د 1 هنعوض عن السين ب1. 1 في تمن تديني تمن زائد د 4 هنعوض عن السين ب4 يبقى 4 على 8 نقفل قوس 4 ناقص 1 تديني 3. تعال نختصر نص هينزل تمن زائد 4 على 8 المقام 1 هينزل 8. 4 و1 يديني 5. الكلام ده فيه 3. نختصر كده 1 في 5 في 3 15. 2 في 8 16 تديني 15 على 16. لاحظ حاجة مهمة إن أي عدد للاحتمالات دي طالما مش محصورة ما بين 0 و4 يدي عدد أقل من الواحد. لو عدد طلع أكبر من 1 تعرف أنت في غلط عندك في الحساب هنا. اللي بعدها عايز لام س أكبر من 2. طيب تعالى كده لام س أكبر من 2 نمسح دي كده وأوريك نجيب لام س أكبر من 2 إزاي. أنا عندي المجال بتاعي أو السين هنا محصورة ما بين 0 و4. أدي الاتنين هنا. هو عايز لام س أكبر من الاتنين يعني من 2 لغاية 4. يبقى أنا كده هنجيب لام س أكبر أو تساوي 2 أقل أو تساوي 4.
يبقى لو اعطاني اكبر بس او اقل بس حطها على الخط بتاعك كده وحدد الفتره بتاعتك. اكبر يبقى من 2 ل 4، اقل يبقى من 0 ل 2. لام س اكبر او يساوي 2 اقل او يساوي 4 يبقى دي هتساوي نص، عوض في القانون، د 2 زائد د 4 نقفل القوس في 4 ناقص 2. باجي ده تعويض مباشر وسهل، يبقى هتساوي نص افتح قوس د 2 هنعوض عن السين ب 2. تمن السين دي ممكن اخليها كانها السين على الثمانية، هي هنعوض عن س مره ب 2 يبقى 2 على الثمانية، ما تختصرش سيبها زي ما هي. ده 4 يبقى 4 على الثمانية في 4 ناقص 2 تديني 2. بالآلة كده هتدي لك نص في 2 و4 6 على الثمانية في 2. اختصر بقى كده 2 في 6 ب 12، 2 في 8 16. اكتبها في ابسط صوره على 4 3 على 4 4 تديني 3 على الأربعة، ودي طلعت 3 على 4. الدنيا كده ببساطة خالص. لك لام س أكبر من 0 أقل من 4، هي دي المدى بتاع السين، فلازم دي تدي بواحد. ممكن يقول لك اثبت إن دي دالة كثافة احتمال. لو عايز لام س أكبر من 1 وأقل من 4 هو تعويض مباشر في القانون. لام س أكبر من 1 أقل من 4 يبقى هنشتغل هنا لام س أقل من 3 آسف، يبقى هتاخد من 0 ل 3. يبقى لام س أكبر من 0 أقل من 3 هتاخد نص، عوض في الصفر اللي هي د صفر زائد د 3. بعد كده في أطرح س 3 ناقص 0، بطرح السين دي ناقص دي وأعمل بالآلة وأطلع. أعتقد القانون سهل ومباشر ما فيهوش أي لف. الجزء الأولاني هناخد أسئلة مباشرة ما فيهاش أي مجاهيل في الدالة بتاعتها. السؤال الثاني بيقول لي إذا كان السين متغير عشوائي متصل، برضو يقول لي دالة متغير عشوائي متصل، مديني د س 1 على 18 س زائد 2. ممكن نخلي دي كده س زائد 2 على 18 طالما الكل ده فين؟ في القوس. صفر فيما عدا ذلك. بيقول لي اثبت ان دي دالة كثافة احتمال. طب هي الدالة بتاعتي محصورة ما بين كام؟ سالب 2 و4. خلي بالك مدى السين غير مدى الدالة. مدى السين ممكن يبقى سالب، ممكن يبقى موجب، مش تفرق معايا، لكن مدى الدالة اللي هي الدال س دي هي اللي مالها محصورة أو يعتبر عدد موجب. مساحة تبقى فوق محور السينات، بنقول عدد غير سالب، ممكن موجب أو تساوي صفر لو خدت عند قيمة نفسها. طيب هو بيقول لي اثبت إن الدالة دي دالة كثافة احتمال. يبقى أول واحدة كده د أو لام آسف، هتبقى ناخد الدالة بتاعتنا من س أكبر أو تساوي سالب 2 أقل أو تساوي 4. نعوض في القانون، نص وافتح قوس أجيب د سالب 2 زائد د 4 في، خلي بالك من الإشارة السالب هنا، 4 ناقص 2 هتديني 4 زائد 2. خلي بالك من الإشارات وأنت بتشتغل. يبقى هتساوي نص هينزل، نفتح قوس د سالب 2 شيل السين وحط سالب 2. سالب 2 زائد 2 هتديني صفر على 18 تديني صفر، زائد د 4 هنعوض عن س ب4، 4 زائد 2 6 على 18 على 8 آسف، دي 8 18 تمام كده. نقفل قوس في 4 ناقص 2 اللي هي تعتبر 4 زائد 2 اللي هي 6. تعالى نختصر، يبقى نص في 0 زائد 6 على 18 6 على 18 في 6 في 6 ب 36 و2 في 18 ب 36 على 36 تديني 1. بالآلة كده وطلعها تطلع 1. يبقى أنا أثبتت إن دي دالة كثافة احتمال. هو طالما بيقول لي اثبت لازم قيمة دي تطلع ب1. لو ما طلعتش ب1 هنا يبقى في غلط عندي. المطلوب الثاني لام رقم 2 لام س أكبر أو تساوي 0 أقل أو تساوي 2. يبقى السين محصورة ما بين مين؟ 0 و2. يبقى هتساوي نص افتح قوس د 0 زائد د 2 نقفل القوس 2 ناقص 0. تعال نختصر، نص عوض عن السين بصفر، 0 زائد 2 على 18 زائد، انا كل اللي بعمل عمليه تعويض، اعوض عن س ب2، 2 زائد 2 ب4 على 18 نقفل القوس 2 ناقص 0 ب2.
ممكن كل دي بالآلة مرة واحدة، أو من غير الآلة هتقول 2 نص في 2 و4 6 على 18 في 2. اختصر كده الاتنين دي هتروح مع الاتنين دي، 6 على 18 تدي لك تلت، يبقى دي قيمتها بتلت. كلام سهل وبسيط مفهوش أي حاجة، أنت بس خلي بالك في التعويض، خلي بالك من الإشارات وأنت بتطرح. بعدها لام س رقم 3. لام س أكبر أو تساوي -1 أقل أو تساوي 3. هو عايز الدالة أو الاحتمال بتاعها من -1 ل3. قانوننا هنعوض، يبقى نص كده وافتح قوس، أجيب د -1 زائد د 3 نقفل القوس في 3، وخلي بالك من الإشارة ناقص 1 يبقى زائد 1 نقفل القوس. ممكن بالآلة تعمل الكلام ده كله، بس بعد ما تجيب قيمة الدال -1 والدال 3. نص نفتح قوس، هنعوض عن السين بسالب 1، -1 زائد 2 يبقى 1 على 18 زائد عوض بالتلاتة، 3 زائد 2 تديني 5 على 18 في 3 زائد 1 ب4. بالآلة بتاعتك وطلع الناتج، أو هي عبارة عن نص في المقام 1. عشان كده بقول لك ما تختصرش، سيبها زي ما هي. 1 زائد 5 6 في 4. اختصر بقى كده، دي على الاتنين فيها الاتنين، والستة فيها الواحد فيها التلاتة، هتطلع 2 على 3، وده الناتج بتاعنا. وكده أنا جبت الاحتمال الثالث ما بين -1 و3. يبقى ببساطة كده القانون هو بيديك دالة اسمها دالة كثافة احتمال، وهتلاحظ كده دايما معمولة بالقوسين دول. اثبت دالة كثافة احتمال، يبقى تاخد المجال بتاعك ده من -2 ل4 وتطلعها، ولازم تطلع بواحد لازم. بعد كده هات لي د لام من س 0 ل 2 وهتعوض في القانون والتالتة وهكذا. قانون سهل ومباشر ما فيهوش اي مشكله، انت بس على مهلك وانت بتشتغل. خلي بالك لما هتقول 4 ناقص 2 هتدي لك موجب، زي هنا 3 ناقص 1 هتدي لك 3 زائد 1 اللي هي ب4. واكمل السؤال. المسألة اللي بعدها بيقول لي إذا كان س متغير عشوائي متصل حيث س محصورة ما بين 1 و5، طالب مني 3 حاجات. بيقول لي اثبت ان الدالة دي دالة كثافة احتمال. هنثبت ان دالة كثافة احتمال يبقى لازم دي تطلع بواحد. يبقى المجال بتاعك اللي هتجيبه اللام بتاعتك من 1 ل5. يبقى رقم 1 لام س أكبر أو تساوي 1 أقل أو تساوي 5. نعوض مباشرة كده في القانون، يبقى هنقول نص نفتح قوس د 1 اللي هي قيمة السين الأولانية زائد د قيمة السين الثانية نقفل القوس، اطرح س ناقص س، 5 ناقص 1. تعويض مباشر هتساوي نص، شيل السين حط مكانها 1. لو انت هتتلخبط كده تبدي كده، طالما دي كلها في قوس يبقى 7 ناقص س على 16، ودي اللي هي الدالة بتاعتي. تعالى كده نعوض بأول واحدة. حط السين 1 يعني 7 ناقص 1 على 16، 7 من 1 6 على 16 زائد. بعد كده هنعوض عن السين ب5، بدل السين ب1 هنحط دي 5. 7 ناقص 5 تدي لك 2 على 16 في 5 ناقص 1 تدينا كام هنا؟ 4. نختصر، ممكن تضرب دي كلها كده بالآلة، أو تدي لك نص في 16 مقام موحد 6 و2 8 في 4. يبقى كده هنختصر 8 دي فيها الواحد دي فيها الاثنين على 8 فيها الواحد على 8 فيها الاثنين هتساوي كام؟ 1. يبقى كده أنا أثبتت إن دي دالة كثافة احتمال. لو ما طلعتش بواحد يبقى في غلط عندك. رقم 2 بيقول لي لام س أكبر أو تساوي 2 أقل أو تساوي 3. لام س أكبر أو تساوي 2 أقل أو تساوي 3. نعوض تعويض مباشر في القانون، يبقى نص افتح قوس د 2 زائد د 3 نقفل القوس في 3 ناقص 2. نعوض بقى عن 2 مكان السين وعن التلاتة مكان السين. النص ده هينزل، نفتح قوس د 2 يعني تشيل السين تحط 2، 7 ناقص 2 اديني 5 على 16. د 3 اعوض عن السين ب3، 7 منها 3 تديني 4 على 16 نقفل القوس، 3 ناقص 2 1. يبقى نص في مقام 1 هينزل 16، 5 و4 9
يبقى 9 في 1 ب9، 2 في 16 32، ودي رقم 2 مباشرة. السؤال اللي بعده بيقول لي لام س 3 لام س أكبر من 3. طبعا ما عنديش أكبر من 3، هنعمل كده زي ما قلت لك. يبقى أنا عندي من 3 ل 5 أكبر، يبقى آخد من 3 ل 5، أقل يبقى من 1 ل 3. عايز لام س أكبر من 3، يعني لام س أكبر من 3 أقل من 5. حطيت يساوي أو ما حطيتش يساوي مش هتفرق، هتدي نفس الناتج. هتساوي نص، نفتح قوس، د 3 زائد د 5، نقفل القوس في 5 ناقص 3. د 3 زائد د 5 في 5 ناقص 3 وفي النص اللي بره. تعال نختصر، نص ده هينزل. هات لي د 3، هنعوض عن السين ب 3، 7 ناقص 3 يبقى 4 على 16. د 5 هنشيل السين نحط 5، 7 ناقص 5 2 على 16 في 5 ناقص 3 تديني 2. تعال نختصر، النص ده يروح مع الاتنين، المقام موحد ينزل. 4 و2 6، 6 على 16 اختصر على الاتنين 3 على الاتنين 8، ويبقى الناتج كده 3 على 8. اعتقد الاسئله سهله مباشره. تعالى مالك وركز، هو قانون واحد بشتغل بيه، مفيش اي مشكله، دي اسئله مباشره، قانون مباشر ما فيهوش اي مجاهيل، فتعتبر كده تعويض في قانون مباشر. بس وانا بعوض اخلي بالي من الاشارات وفي الجمع والطرح. السؤال اللي بعده بيقول لي اذا كان س متغير عشوائي متصل دالة كثافه الاحتمال اعطاها لي، المدى بتاع السين من 0 ل 4. بيقول لي اثبت المساحه الواقعه تحت المنحنى وفوق محور السينات بين س ب0 وس ب4 بتساوي 1. هي نفس الفكره اللي فاتت، اثبت ان دي داله كثافه احتمال. هي الفكره كلها ان عايز يقول لك اثبت ان كثافه احتمال، يقول لك هات المساحه التي اعلى فوق محور السينات، اثبت انها بواحد، او اثبت ان دي داله كثافه احتمال. كلها فكره واحده، ان انت هتجيب لام س اكبر او تساوي 0 اقل او تساوي 4، ولازم زي ما اتفقنا هتطلع بكام؟ بواحد. لام س اكبر من 0 واقل من 4 يبقى نص، نعمل القانون بتاعنا د 0 زائد د 4، نقفل القوس، هطرح س ناقص س يبقى 4 ناقص 0. تمام كده؟ هنختصر نص، هنعوض عن السين بصفر، عوض عن السين بصفر، 3 زائد 0 3 على 20 تديني 3 على 20، زائد نعوض بالأربعة، 3 زائد 4 7 على 20 في 4 ناقص 0 ب4. تعال نختصر، نص في مقام واحد تنزل 20، 3 و7 10 في 4، 4 في 10 ب40، 2 في 20 ب40 تديك 1. الناتج بتاعنا 1. إذا كده أثبتت إن الدالة دي دالة كثافة احتمال. تمام؟ المطلوب الثاني بيقول لي لام س أقل من 3. طب تعالى كده نعمل خط بتاعنا، هي السين محصورة ما بين 0 و4، أدي 3. هو عايز الأقل ولا الأكبر؟ يقول لي السين أقل من 3. أقل من 3 يعني المنطقة دي محصورة ما بين كام؟ 0 و3. هنكتب كده لام س أكبر أو تساوي 0 أقل أو تساوي 3. بقيت مثلا مباشرة عادية. تعال نجيب كده القانون، نص، افتح قوس، د 0 زائد د 3، نقفل القوس، 3 ناقص 0. تعويض مباشر، نص، افتح قوس، د 0 حط السين بصفر، 3 زائد 0 تدي لك 3، المقام عندك 20 زائد د 3، نعوض عن السين ب3، 3 زائد 3 6 على 20، نقفل القوس، 3 ناقص 0 ب3. نختصر، نص هينزل في مقام موحد، 3 و6 9 في 3، 3 في 9 ب 27، 2 في 10 ب40 تديني 27 على 40، ودي قيمة لام س أقل من 3. المطلوب الثالث لام س أكبر أو تساوي 2 أقل أو تساوي 5. استنى بقى، هنا أنا ما عنديش 5، أنا آخر 4، يعني هو عايز من 2
كده نرسم الرسمة التانية. أنا عندي حدودي من 0 ل4، هو عايز من 2 لغاية 5، لا أنا آخر 4، يبقى ال5 دي تتشطب ويتحط مكانها 4 لأن أنا آخر 4 في المدى بتاع السين. لأن فيما عدا ذلك بصفر، فكأن من الأربعة ال5 اللي هو عايزها دي ملغية، دي قيمتها بصفر، فأنا هاخد من ال3 أو من 2 حسب ما هو طالب عندي لغاية ال4. يبقى إذا عدى ال4 كأنها مش موجودة هلغيها. ولو خد مثلا قال لي من -1 لغاية 2 هبدأ من الصفر برضه، لأن أنا حدودي من 0 ل4. أي عدد بعد ال4 أو قبل الصفر ملوش لازمة عندي، فهشيله وأحط مكانه الصفر أو ال4. هنا س أقل من 5، لا هنشيل ال5 ونحط مكانها 4. هتساوي نص، نفتح قوس، د 2 زائد د 4 اللي قلناها بدل ال5. الكلام ده في 4 ناقص 2. خلاص كأن ال5 دي اتلغت خالص، ال5 دي شلناها. نختصر نص، نفتح قوس، ده ال2 هنعوض عن السين ب2، 3 زائد 2 تديني 5، مقامك زي ما هو 20. بعد كده هات لي ده ال4، 3 زائد 4 المقام هو 20، يبقى 7 على 20 في 4 ناقص 2 تديني 2. النص ده هيروح مع ال2. انت ممكن تعمل كله ده بالآلة، 5 و7 12 على 20، ممكن تقبل على ال4 فيها ال3 على ال4 فيها ال5 تديني 3 على 5. كده الفكرة الثانية اللي احنا خدناها، لو القيمة بتاعت السين عدت ال4 أو قلت عن الصفر هنشيلها ونحط القيمة بتاعتها اللي هي بتساوي أقل أو الأكبر حسب ما هو مطالب. السؤال اللي بعده بيقول إذا كان س متغير عشوائي متصل دالة كثافة الاحتمال له، هنا بقى مديني 3 قواعد للدالة. س ما بين 0 و1، 2 ناقص س ما بين 1 و2، 0 فيما عدا ذلك. يعني كأن كده المدى بتاعك بتاع السين بادئ من الصفر لغاية الاثنين، ادي من الصفر لغاية الاثنين، بس فصل بالواحد. ليه؟ لأن من 0 ل1 أعطاني قاعدة اللي هي السين، ومن 1 ل2 أعطاني قاعدة تانية اللي هي 2 ناقص س. لو الفترة بتاعتك جت هنا هتشتغل بالقاعدة دي، لو جت ما بين 1 و2 هتشتغل بالقاعدة. طب لو جت ما بين الفترة دي والفترة دي، يبقى هجسمها من كذا ل1 ومن 1 لكذا، واخد كل قاعدة لوحدها زي المثال التاني ده وهنشوف الحل. أول واحدة بيقول لي لام س أقل من نص. طبعا احنا ما عندناش نص، النص دور كده فين؟ النص هنا، ده النص. هو عايز أقل، يبقى عايز الحتة دي بس، يبقى هبدأ من كام لكام؟ من 0 لنص. يبقى لام س أقل من نص يعني لام س أكبر أو تساوي 0 أقل أو تساوي نص. احنا قلنا مش تفرق معانا في يساوي أو ما فيش يساوي، الاتنين نفس الناتج. نعوض في القانون، نص وافتح قوس د 0 زائد د نص، نقفل القوس، في نص ناقص 0. نص هات لي ده ل0، عوض عن السين في القاعدة بتاعتك دي بقى اللي هي اللي محصورة ما بين 0 و1. 0 هيديني 0، ده النص هنعوض عن السين بنص يديني نص، نقفل القوس، نص ناقص 0 نص، ده عبارة عن نص في نص في نص، كله هيدي لك تم، كأنك ضربت كله في بعض كده هيدي لك نص في نص في نص يديني تم. اللي بعدها رقم 2 دي هو اللي واخد جزء من القاعدة دي والقاعدة دي، يعني لام س أكبر من نص أقل من 1 ونص. 1 ونص اللي هي 3 على 2، 1 في 2 زائد 1 تدي لك 3 على 2. يعني هو عايز منين؟ عايز كده من النص هنا لغاية هنا، يعني عايز الجزء ده كده من نص لغاية 3 على 2. طب عشان اخد من نص ل 3 على 2، الجزء ده وقع في القاعدة اللي بتاعت س، والجزء الثاني وقع في القاعدة ما بين 2 ناقص س اللي هي من 1 ل 3 على 2. فاضطر اجزأ دي إلى مسألتين، إلى جزئين، لأن دي لها قاعدة ودي لها قاعدة. هقول تساوي كده لام س أكبر أو تساوي نص أقل أو تساوي 1. الواحد اللي هو بتاع ده، يبقى أنا خدت دي كده لوحديها من نص ل1 زائد لام من 1 ل 3 على 2 س أكبر أو تساوي 1 أقل أو تساوي 3 على 2. يبقى الفكرة في المسألة هنا إن أنا عندي قاعدتين، دي ليها مدى بتاع س لوحدي ودي مدى س لوحدي. لقيت الاحتمال اللي هو طالبه
بين الفترتين دول، بين دول، فهضطر اخد كل جزء لوحده بفترته. يبقى جسمنا من نص ل 3 على 2، خلينا من نص لواحد زائد من 1 ل 3 على 2. بس دي لها قاعده ودي لها قاعده. لما هاخد الفتره الاولى دي او الاحتمال الاولاني ده هشتغل بالقاعده دي، الاحتمال الثاني ده هشتغل بالقاعده اللي هي 2 ناقص س. تعالى كده نعوض. نص افتح قوس ده النص زائد ده الواحد اقفل القوس في 1 ناقص نص زائد المسألة الثانية نص في ده الواحد زائد ده 3 على 2 نقفل القوس في 3 على 2 ناقص 1. دي مسألة ودي مسألة، دي لها قاعدة اللي هي بتاعت السين ودي قاعدتها 2 ناقص س. ادي نص ده النص هنعوض في القاعدة الأولانية اللي هي ديت تبقى نص زائد ده الواحد هنعوض هنا تبقى زائد 1 في 1 ناقص نص تديني نص زائد نص ده الواحد زائد ده 3 على 2 بس تديني القاعدة الثانية لأنها محصورة ما بين 1 ل 2. يبقى كده نص نفتح قوس ده الواحد 2 ناقص 1 تديني 1. بعد كده نعوض ب 3 على 2 2 ناقص 3 على 2 هتديني نص. بعد كده 3 على 2 ناقص 1 تديني نص. نختصر ممكن بالآلة أو هات كده كل ده كده نص في 1 زائد نص تديني 1 ونص اللي هي 3 على 2 في نص زائد نص في 1 زائد نص برضو 3 على 2 في نص. نختصر كده يبقى 3 على 8 زائد 1 في 3 في 1 ب3 على 8 هتديني 6 على 8 هتطلع 3 على 4 وده الناتج بتاعها. يبقى فكرة السؤال دوت إن أنا عندي قاعدتين مختلفتين، دي لها مدى من 0 ل1 ودي لها مدى من 1 ل2. لما طلب مني احتمال ما بين نص وواحد ونص فالنص موجود هنا والواحد ونص موجود هنا، اضطريت عملت الرسمة زي ما اتفقنا. هناخد من نص لواحد قاعدتها س، من 1 ل 3 على 2 قاعدتها 2 ناقص س. اعتبر دي مسألة ودي مسألة واجمع واطلع الناتج في الآخر. السؤال اللي بعده نفس الفكرة برضو نأكد عليها تاني. بيقول لي س متغير عشوائي متصل دالة الكثافة بتاعته عطاني من 0 ل 3 ومن 3 ل 6. تعالى كده نعمل المدى بتاع السين من 0 اللي هو أول قيمة آخر قيمة 6 والتلاتة دي المشتركة، يبقى من 0 ل 6 وادي التلاتة في النص. من 0 ل 3 قاعدتها 1 على 9 س، يعني ممكن أقول س على 9، يعني ممكن أخلي دي كده س على 9. تانية 1 على 9 في 6 ناقص س، ممكن نخليها كده 6 ناقص س على 9، يبقى القاعدة التانية 6 ناقص س على 9. هو أول حاجة بيقول لي حقق إن الدالة دي دالة احتمال. حلو خالص، هاخد الأولى ولا التانية؟ أنا هاخدها من أولها لآخرها، فبالتالي من أولها لآخرها دي لها قاعدة ودي لها قاعدة. فهاخد كده 1 لام س أكبر أو تساوي 0 أقل أو تساوي 6 هتساوي لام نقسمها إلى جزئين، جزء من 0 ل 3 قاعدته س على 9، الجزء الثاني من 3 ل 6 قاعدته 6 ناقص س على 9. يبقى لام س أكبر أو تساوي 0 أقل أو تساوي 3 زائد لام س أكبر أو تساوي 3 أقل أو تساوي 6. يبقى أنا كده قسمت لكل قاعدة بالمدى بتاع السين بتاعها. ده هتديني نص افتح قوس ده ل0 زائد ده ل3 نقفل القوس في 3 ناقص 0 زائد الجزء الثاني نص نفتح قوس ده ل3 زائد ده 6 نقفل القوس في 6 ناقص 3. معايا تمام كده؟ يبقى الفكرة ان انا قسمت دي قاعدة ودي قاعدة، هعمل لدي قيمتها واجيب لدي قيمتها بكل قاعدة بتاعتها. الاولى نص ده ل0 عوض هنا بصفر اللي هي من 0 ل 3، 0 على 9 تديني 0. ده ل3 3 على 9 في 3 ناقص 0 3 زائد الثانية قاعدتها 6 ناقص س على 9، يبقى هنقول كده نص ده ل3 عوض هنا ب3 6 ناقص 3 3 على 9 زائد ده ل6 6 ناقص 6 0 على 9 0 في 6 ناقص 3 تديني 3. تعالى نختصر، ممكن تعمل كل ده كده بالآلة أو نص
في 3 على التسعة. تمام كده؟ هتدي لك كام؟ أو 3 في 3 9، يبقى كأنها 3 على التسعة في 3 زائد نص في 3 على التسعة في 3. اختصر كله ده بالآلة هتطلع 1. يبقى أنا كده أثبتت إن الدالة دي دالة كثافة احتمال. المطلوب الثاني بيقول لي لام س أكبر أو تساوي 2 أقل أو تساوي 5. تمام، هو عايز من فين لفين؟ من 2، الاتنين هنا لل5 هنا. وجعت مين بينهم؟ ال3. يبقى هاخد دي لوحديها وناخد دي لوحديها. يبقى هاخد الجزء ده والجزء ده. يبقى هنقسم المسألة إلى جزئين، من 2 ل 3 ناخد القاعدة س على 9، ومن 3 ل 5 6 ناقص س على 9. يبقى تساوي كده لام مجزأ س أكبر أو تساوي 2 أقل أو تساوي 3 زائد لام س أكبر أو تساوي 3 أقل أو تساوي 5. يبقى أنا كده فصلت الفترة دي إلى فترتين، من 2 ل 3 اللي هي تفصل بين الفترتين، ومن 3 ل 5. نختصر نص ده 2 زائد د 3 نقفل القوس في 3 ناقص 2 اللي هي بطرح السين من السين زائد نص القاعدة الثانية من 3 ل 5، يبقى د 3 زائد د 5 نقفل القوس هطرح السين من السين 5 ناقص 3. الأولى هنشتغل بالقاعدة س على 9، يبقى ندينا هنا كده نص، نكمل هنا نص، نفتح قوس ده 2 وده 3. عوض هنا 2 على 9 زائد عوض بال3 هنا 3 على 9 في 3 ناقص 2 ب1 زائد القاعدة الثانية نص في د 3 زائد د 5 في 5 ناقص 3، يبقى نص نص هنا كده في د 3 نعوض هنا 6 ناقص 3 3 على 9 زائد د 5 نعوض بالخمسة هنا 6 ناقص 5 1 على 9 نقفل القوس 5 ناقص 3 2 بلالة كده وطلع الناتج. يبقى انا كده الفكرة كلها ان انا جزأت الفترة من 2 ل 5، خدت من 2 ل3 وبعد كده من 3 ل 5 في القاعدة دي هتختصر وتطلع الناتج بتاعها كده بالآلة. السؤال اللي بعده نفس الفكرة، قاعدة برضو فيها 3 أجزاء، من -2 ل1 تم، ودي دالة ثابتة، من 1 ل 3 3 على 16 زائد 1 على 16 صفر فيما عدا ذلك. أول حاجة بيقول لي هات لي لام س أقل أو تساوي صفر. خلي بالك نكمل بس كده، أنا حدودي من -2 لغاية 3 اللي فاصل بينهم الواحد، من -2 ل1 تم، ودي دالة ثابتة، من 1 ل 3 3 على 16 س ناقص 1 على 16. لام س أقل أو تساوي صفر، تبادل الصفر هنا، عايز أقل يبقى من صفر هنا لأقل هتاخد الجزء ده، يبقى دي هتساوي لام س أكبر أو تساوي -2 أقل أو تساوي صفر. خدت وعايز الأقل من صفر، آخرك -2، يبقى من -2 لصفر. عوض في القانون هنا، يبقى هتساوي كده نص د -2 زائد د صفر نقفل القوس صفر ناقص، خلي بالك أنا قلت لك من الإشارات في الطرح، صفر ناقص 2 تديني موجب 2. اوعى تطلع الرقم اللي هنا يطلع بالسالب او اكبر من الواحد، يبقى في غلط عندك. واحد في حاله واحده بس من اولها لاخرها. يعني هنا لما قال لي اثبت ان الداله دي داله احتمال، المفروض الجزء الاولاني ده هعمل كده لام س اكبر او تساوي -2 اقل او تساوي 1 زائد لام س اكبر او تساوي 1 اقل او تساوي 3
هنجيب دي بالقاعدة الأولانية ونجيب دي بالقاعدة الثانية، ولازم في الآخر هتطلع 1 لأنها دالة احتمال. تمام؟ فهسيبها لك كده تكمل أنت وتشوفها تثبتها، لازم تطلع ب1. طبعا دي هتعوض في القاعدة الأولى اللي هي تم، والقاعدة الثانية دي اللي هي كام؟ 3 على 16 س ناقص 1 على 16. هقول بس ملحوظة في التمن ده وأنا بحل هنا، تعتبر دالة ثابتة. ممكن أضرب التمن في فرق السين من السين لأنها تدي لك مساحة مستطيل مش شبه منحرف. أوريك إزاي. هتساوي نص في ده لسالب 2، عوض بالسالب 2 هتدي لك كام؟ هي دالة ثابتة لأن هنا من سالب 2 لصفر تمن، زائد ده لصفر برضه تمن، دالة ثابتة، صفر زائد 2 تدي لك 2. فكأن الاتنين هتروح مع النص، تمن زائد تمن يدي لك 2 على 8 اللي هي هتساوي ربع. لو لقيت دالة ثابتة ممكن تطلع الناتج على طول، اضرب تمن في ده حل آخر. في حالة الدالة الثابتة اللي زي كده تمن في اطرح القاعدة اللي هو عايزها منك من كام؟ من صفر، اللي هي من صفر لسالب 2، يبقى في صفر ناقص 2 تدي لك موجب 2، يعني تمن في 2 هتدي لك ربع. عايز تحل بالطريقة المباشرة العادية بالقانون وتطبق، عايز تعتبرها كملحوظة ودالة ثابتة هتروح ضارب قاعدة الدالة في طرح السينات من بعض اللي هي السين دي ناقص السين دي. طب المطلوب الثاني لام س أكبر أو تساوي 2. حلو خالص. س أكبر أو تساوي 2، هي الاتنين فين؟ الاتنين هنا، دي الاتنين عايز أكبر أو تساوي 2. طب أنا آخري كام؟ 3، يبقى لام س أكبر أو تساوي 2 دي معناها لام س أكبر أو تساوي 2 آخرنا 3. وفي الحالة دي القاعدة دي اللي هحل بيها لأن هي الفترة بتاعت من 2 ل 3 محصورة بين اللي هي من 1 ل 3 اللي هي قاعدتها 3 على 16 س ناقص 1 على 16. هتساوي نص نفتح قوس د 2 زائد د 3 نقفل القوس في 3 ناقص 2. تعال نعوض. نص د 2 هشتغل بالقاعدة دي يعني 3، حط مكان السين 2، 3 في 2 ب6 على 16 ناقص 1 على 16. نقفل القوس، خلي بالك قوس كبير كده، زائد عوض ب3، 3 في 3 9 على 16 ناقص 1 على 16 في 3 ناقص 2 بكام؟ ب1. نختصر كده يبقى دي نص في افتح قوس، ممكن نشيل القوس ده معتبر على اساس ده جمع كده فمش هتأثر معانا. نص 6 منها 1 ماشي نكمل يبقى 5 على 16، 9 منها 1 8 على 16 في 1 يبقى نص هنا في 5 و8 13 على 16 في 1 هتطلع 13 على 32 وده الناتج بتاع لام س أكبر أو تساوي 2. طب عايز لام س أكبر أو تساوي سالب 1. تمام. لام س أكبر يساوي سالب 1، السالب 1 هنا في الحتة دي كده. تعالى كده نمسح دول كده ونبدأ نحل الخطوتين أو المطلوبين اللي جايين التانيين. المطلوب الثاني او الثالث اسف كده، عايز لام س اكبر. نعمل بس الفتره بتاعتنا، احنا قلنا بادئين من كام؟ من سالب 2 اخرنا 3، العدد اللي فاصل في النص اللي هو 1. ادي الفتره دي قاعدتها 1 3 على 16 س ناقص 1 على 16، القاعده دي ثابته اللي هي 1 على 8. طالب مني لام س اكبر او تساوي سالب 1. سالب 1 هنا لغاية فين؟ أكبر يعني هتاخد كل ده. يبقى رقم 3 لام س أكبر أو تساوي سالب 1 هنحلها كده تبقى لام
س أكبر أو تساوي -1 أقل أو تساوي آخر الفترة عندك 3. بس من -1 ل3 واخدة قاعدتين للدالة، التمن و3 على 16 س ناقص 1 على 16. هضطر أجزأ دي من -1 ل1 ومن 1 لكام؟ ل3. يبقى هتساوي كده لام س أكبر أو تساوي -1 أقل أو تساوي 1 اللي هو إيه؟ في النص، زائد لام س أكبر أو تساوي 1 أقل أو تساوي 3. نقول تاني كده وخلي بالك معايا، هو عايز لام س أكبر أو تساوي -1. طب ما -1 هنا الأكبر لغاية آخرك التلاتة، هاخد من -1 ل1 لأن دي لها قاعدة، ومن 1 ل3 لها قاعدة تاني. نعوض هنا نص -1 دي د -1 زائد د 1 نقفل القوس 1 ناقص، خلي بالك هنا الس بالسالب فسالب فسالب يديني موجب، زائد القاعدة التانية نص د 1 زائد د 3 نقفل القوس في 3 ناقص 1. الأولى قاعدتها تمن فتعتبر دي دالة ثابتة، يبقى نص كده في د -1 بتمن زائد د 1 برضه بتمن في 1 زائد 1 ب2 زائد نص نفتح قوس د 1 هعوض في القاعدة التانية 3 في 1 على 16 تديني 3 على 16 ناقص 1 على 16 زائد عوض ب3 3 في 3 9 على 16 كملت المثل ناقص 1 على 16 في 3 ناقص 1 2. يبقى الأولى دي اشتغلنا بالقاعدة تمن، الأولى الثانية أو القاعدة الثانية اشتغلنا اللي هي 3 على 16 س ناقص 1 على 16. نختصر نص في أو نص هيروح مع النص، تمن زائد تمن اديني 2 على 8 2 على 8 اللي هي ربع زائد نص ده هينزل وافتح قوس 3 من 1 2 على 16 زائد 9 من 1 8 على 16 نقفل قوس في 2. الاتنين نختصر بقى 2 على 8 تديني ربع زائد 2 دي هتروح مع النص 2 و8 هتديني 10 على 16 نختصر هتساوي ربع زائد 10 على 16. بلالة كده ممكن تختصر دي على الاتنين فيها ال5 على الاتنين فيها ال8 ودي كانت اصلا 2 على 8 هتطلع 7 على 8. السؤال رقم 4 بيقول لي هات لام مقياس س اقل او تساوي 2. المقياس ده كنا خدناه في سنة تانية، لما يديني مقياس س اقل او تساوي 2 بتتحول كده س اكبر او تساوي -2 اقل او تساوي 2. يبقى الفكرة ان انا اشيل كلمة مقياس واحط من سالب وموجب بنفس العدد. لو مقياس س أقل أو تساوي 3 هتبقى س أكبر أو تساوي -3 أقل أو تساوي 3. هي الفكرة إن أنا بشيل المقياس وأحط عدد سالب وموجب نفس العدد اللي عندي. تعالى كده نجيب المسألة دي لام س مقياس أقل أو تساوي 2 يبقى هتساوي لام س أكبر أو تساوي -2 أقل أو تساوي 2. طيب إحنا بدايتنا من -2 هنوصل للاتنين هنا. يعني أنا عايز من -2، تعال نرسم الرسمة. أدي هنا بداية الفترة من -2 ل3 تفصلهم الواحد، هو عايز من -2 هنا لغاية 2 هنا، يبقى دي الفترة بتاعتي. جزء في المتباينة أو في القاعدة بتاعة تمن، والجزء الثاني وصل في 3 على 16 س ناقص 1 على 16، فهضطر أقسم المسألة دي إلى جزئين. الجزء الأول لام س أكبر أو تساوي -2 أقل أو تساوي 1 زائد لام س أكبر أو تساوي 1 أقل أو تساوي، أنا عايز لغاية هنا 2 يبقى أقل أو تساوي 2. دي قاعدتها التمن، ودي القاعدة بتاعتها اللي هي 3 على 16 س ناقص 1 على 16. نص نعوض في القانون د -2 زائد د 1 في 1 ناقص، وافتكر كده انا قلت لك خلي بالك من الطرح هنا، 1 ناقص 2 تديني زائد 2 زائد نص القاعدة الثانية د
1 زائد د 2 نقفل القوس في 2 ناقص 1 هتساوي الأولى دي هنشتغل بالقاعدة اللي هي بتاعتها تم اللي هي 1 على 8. التانية دي هنشتغل بالقاعدة اللي هي 3 على 16 س ناقص 1 على 16. تعالى كده نعوض، يبقى نص في د سالب 2 قاعدة ثابتة تم د الواحد برضو تم في 1 زائد 2 3 زائد القاعدة التانية نص في د الواحد عوض عن السين بواحد هنا 3 في 1 على 16 تديني 3 على 16 ناقص 1 على 16. عوض بعد كده بالاتنين 3 في 2 ب6 على 16 ناقص 1 على 16. الكلام ده كده مضروب فيه 2 ناقص 1 بواحد يعني كأنها مش موجودة. تعال نختصر كده بالآلة، يبقى نص في تمن زائد تمن 2 على 8 في 3 زائد نص في 3 منها 1 2 على 16 زائد 6 منها 1 5 على 16. الكلام ده كله مضروب في نص بالآلة كده وطلع الناتج. يبقى كده المسألة بتاعتنا خلصت. فكرة السؤال هنا إن أنا عندي قاعدتين بس كل قاعدة لها مدى لوحديه. المدى الأول من سالب 2 ل1، المدى الثاني من 1 ل3. دي قاعدة ودي قاعدة. إذا طلب منك احتمال محصول ما بين الفترتين هجسمها دي جزء ودي جزء وأجيب كل واحدة لوحدها بقاعدتها. تمام؟ الجزء الثاني في الأسئلة أسئلة اختر برضو على الجزء المباشر اللي هي أسئلة مباشرة، إن الدالة ما فيهاش متغيرات ما فيهاش مجاهيل. يعني الدالة عندك فيها قاعدة ثابتة أو القاعدة فيها س لكن ما فيهاش مجهول زي الكاف أو الألف، وهنشوف الكلام ده في الجزء الثاني. مسائل الاختر بيقول لي جميع الحالات الآتية تعبر عن تغير عشوائي متصل أو مستمر ما عدا، يعني كل ده يعبر عن دالة متغير عشوائي أو دالة كثافة احتمال متصلة ما عدا حاجة. أولا الوقت الذي يساره قرين دي تنفع دالة احتمال متصل. عدد المخالفات المرورية دي يمكن حصرها، طالما قدرت أعد المخالفات أو قدرت أعد الجزء دوت يبقى دي ما تعتبرش دالة احتمال متصل فدي ما تنفعش. الوقت الذي يسارقه المعلم في شرح درس دي متصل. العمر الافتراضي للهواتف برضه متصل، يبقى كله يصلح ما عدا رقم ب هي الإجابة بتاعتها. السؤال اللي بعده بيقول لي دالة الكثافة تحت الاحتمال هي دالة حقيقية مداها. احنا قلنا المدى اللي هي قيم الصاد الناتج اللي بيطلع ممكن تساوي صفر وممكن تبقى موجب، لكن استحالة تبقى سالب. ما اقدرش اقول موجب فقط لانها ممكن تبقى فيها صفر فبنقول عليها غير سالب، ودي كان اول جزء قلت لك عليها مدى الدالة بتاعتك هي قيمة غير سالبة. السؤال اللي بعده بيقول إذا وقعت النقطة س وصاد داخل أو على الدائرة س تربيع زائد ص تربيع بتساوي 9 والتي مركزها نقطة الأصل اللي هي واو 0 و0 نصف قطرها 3 وحدة طول، فإن مدى المتغير العشوائي س الذي يعبر عن بعد النقطة عن مركز الدائرة. طب تعالى كده نشوف الدائرة، ودي نقطة الأصل ودي محور س محور ص. نصف القطر اللي هو دوت أي نقطة هنا أو نصف القطر 3. طب أي نقطة بيقول لك إيه؟ يعبر عن بعد النقطة عن مركز الدائرة. خلي بالك النقطة س وص تقع داخل أو على الدائرة، يعني ممكن تبقى على الدائرة كده أو ممكن تبقى داخل الدائرة. طب لو داخل الدائرة أكيد ده هيبقى أقل من نصف القطر. طب نصف القطر كام؟ 3، يبقى البعد ده أقل من 3. ممكن تقل لغاية ما تبقى صفر، يبقى المدى بتاعك محصور ما بين كام؟ يا إما على نقطة الأصل يا إما على الدائرة، فهتبقى ما بين 0 و3 وده المدى بتاعنا. السؤال اللي بعده بيقول إذا كان التوزيع الاحتمالي للمتغير العشوائي مديني الدالة نص حيث س أكبر من 2 وأقل من 4، صفر فيما عدا ذلك، عايز لام س أكبر من 4. تعالى كده ادي هنا المدى بتاعك من 2 ل 4، هو عايز 3 أكبر، يبقى الجزء ده أكبر يبقى آخد من فين لفين؟ من 3 ل 4. تعويض مباشر، لام س أكبر من 3 هي تعادل أو تساوي لام س أكبر أو تساوي 3 أقل أو تساوي 4. تعويض مباشر في القانون وسهلة. نص د 3 زائد د 4 نقفل القوس س ناقص س 4 ناقص 3 نص نفتح قوس د 3 دي دالة ثابتة نص زائد د 4 بنص برضو 4 ناقص 3 1 نص دي آسف، يبقى نص كده في نص زائد نص
يديني 1 نص زائد نص هتديني 1 في نص هتساوي نص، يبقى الدالة بتاعتك هنا بنص. ممكن سؤال تاني نحل بطريقة أسهل، بدل ما أقعد أعوض في القاعدة أنا قلت لك دي دالة ثابتة، فممكن أضرب النص اللي هي قاعدة الدالة في الثابتة. هو عايز من كام لكام؟ من 4 ل3. اطرح 4 ناقص 3 هتدي لك نص في 1 بنص، وده مباشر. عاوز تحل بالقانون حل، عايز تعتبر دي ملحوظة وتحل بيها براحتك. السؤال اللي بعده مديني دالة، بيقول لي ده متغير عشوائي متصل، دالة الكثافة بتاعتك هي د س، س زائد 1 على 12 ما بين 0 و4، 0 فيما عدا ذلك. طالب مني لام س أكبر من 2. نرسم كده المدى بتاع السين من 0 ل4، هو عايز من 2 فيما فوق أكبر، يبقى آخد من 2 لفين؟ ل4. نفس اللي فاتت كده، لام س أكبر أو تساوي 2 هي لام س أكبر أو تساوي 2 أقل أو تساوي 4. يبقى أنا خدت الأكبر من 2 من 2 ل4، لأن آخر 4 آخر مدى بتاعك السين محصورة ما بين 0 و4. قانون تعويض مباشر، نص د 2 زائد د 4 نقفل القوس، أطرح س ناقص س يبقى 4 ناقص 2. تعويض كده نص د 2 يعني ثابتك هتشيل السين تحط مكانها 2، 2 زائد 1 3 على 12 زائد عوض بس ب4، 4 زائد 1 5 على 12. اقفل القوس، 4 ناقص 2 2 بالآلة واختصر الكلام ده كله، أو نص في المقام 1 هينزل 12، 3 زائد 5 8 في 2، الاتنين ده هتروح مع النص على 4 2 على 4 3 تديني 2 على 3، وده الإجابة الصحيحة بتاعتك. في مسائل بتبقى مباشرة ما فيهاش أي فكرة، كل الفكرة إن أنا بس بخلي بالي حتة الأكبر أو الأقل واحدة بس، لو علامة تباين واحدة يبقى هتاخد حدودك أكبر يبقى من العدد لغاية نهاية الفترة، أقل من بداية الفترة للعدد، وتعويض مباشر في القانون وبنطلع الإجابة بتاعتها. السؤال اللي بعده س متغير عشوائي متصل، دالة الكثافة من 1 ل5، والقاعدة عندنا س ناقص 1 على 8 0 فيما عدا ذلك. هو طالب من 3 ل5، 3 وال5 داخل الفترة، يبقى لام س أكبر أو تساوي 3 أقل أو تساوي 5 هي نص. تعويض مباشر في القانون، د 3 زائد د 5 نقفل القوس، اطرح 5 ناقص 3. تعالى نعوض كده في قاعدة الدالة، نص هتنزل د 3 هنشيل السين نحط 3 ناقص 1 2 على 8، شيل السين التانية وعوض عنها ب5 ناقص 1 4 على 8، 5 ناقص 3 2 بالآلة كده واختصر، أو نختصر الاتنين مع النص، 2 زائد 4 6 المقام 1 هتديني 3 على 4، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. أنا شايف الدنيا سهلة بسيطة مفيش أي مشكلة عندك، بس على مهلك وأنت بتعوض اشتغل شغلك، مش عارف تختصر بالآلة بس خلي بالك من الأقواس وخلي بالك من الإشارات. السؤال اللي بعده دالة دي دالة توزيع احتمالي للمتغير عشوائي س، دي فيها فكرة إنه بيقول لي لام س تساوي 3، لا جل أكبر ولا أقل ولا س محصورة ما بين كذا وكذا. التلاتة نفسها ملهاش مساحة ملهاش قيمة، يعني دي قيمتها كده مباشرة كده وأنت مغمض صفر مفيش أي حاجة. س بتساوي 3 هتجيب فين؟ هي التلاتة بالظبط، ما جاليش محصورة ما بين كذا وكذا، فبالتالي ملهاش مساحة، ده عدد ملوش مساحة، فهقول هنا بتساوي صفر، ودي الإجابة بتاعتي. آخر سؤال هنا في الاختر بيقول إذا كان س متغير عشوائي متصل، الدالة بتاعتي 1 على 50 17 ناقص 2 س، خلي بالك دي كلها في قوس فممكن أكتبها كده 17 ناقص 2 س الكل على 50، لأن دي محطوطة في قوس خلي بالك. س بتاعتي محصورة ما بين كام وكام؟ 1 و6، هو عايز اللام س ما بين 2 و5، في يساوي ما فيش يساوي قلت لك ما تفرقش معانا. لام س أكبر أو تساوي 2 أقل أو تساوي 5، قانون هنا نص د 2 اللي هي الأولانية زائد د 5 نقفل القوس، اطرح 5 ناقص 2 وعوض وهات الناتج بتاعك. نص هينزل د 2 هنشيل السين نحط 2 يبقى 17، 2 في 2 ب4
على 50 زائد ده الخمسة يبقى 17 ناقص 2 في 5 10 على 50 في 5 ناقص 2 تديني 3 نص في 50 تنزل مقام واحد 17 منها 4 تديني 13 17 منها 10 تديني 7 زائد 13 20 في 3 اختصر كده الصفر ده يروح مع الصفر 2 هتروح تطلع 3 على 5 3 على 5 تعملها بالآلة اللي هي تطلع 6 من 10 ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. أعتقد الدنيا كده سهلة. ده أول جزء في الدرس يعتبر أسئلة مباشرة. الدالة اللي بتاخدها في السؤال ما فيهاش مجاهيل لا فيها كاف ولا فيها ألف ولا يوجد قيمة الكاف ولا ألف. ده يعتبر سؤال مباشر. الملحوظين المهمين اللي تخلي بالك منهم لو عندك هنا عدد سالب وتيجي تطرح زي ما بقول لك كده س أكبر أو تساوي سالب 1 أقل أو تساوي 3 لما تطرح هتقول 3 ناقص السالب 1 تديني موجب 1. دي ملحوظة. الملحوظة الثانية لو أعطاني أكتر من قاعدة بقسمها مثلا هنا من سالب 1 هنا ل5 عايز هنا من 3 يبقى الفترة الأولى من سالب 1 ل3 لها قاعدة ثانية من 3 ل5 زي شفنا في الأمثلة اللي فاتت وتركز وتخلي بالك. شوف الجزء الثاني وهنعمل إيه في الأمثلة اللي بعدها.